بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا ورتل القرآن ترتيلا. حامل المسك. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. حامل المسك تقدم. ولفظنا البر فمن بالمزلقا خلقت كتب جد كربا بفتح مخرج على الأول سبا كبيرة خيس لدى الوافية فتبع خيس عند وقت القاري آصف ضياء العصري. آلي والياء اليسين بانفصالي والوقت وعرف من تلاها آلي في تحفة السمندية في تجريد الكلمات القرآنية. والوقف تام حيث لا تعلقا ولا كذا رياضة والأخذ والنفوى يعرفي خمسة تعيسة للعلامة وللسمنودي إبراهيم. وهذا نظم جامع في تجويد القرآن الكريم للسمنودي إبراهيم ابن علي كن به رحيما فهو أسير تقديم محدثكم أحمد. قال أسير الذنب إبراهيم شخاصة السخ عنه يا كريم أحمد ربي دائما مسلما على إمام الأنبياء محمد والآل والأصحاب وقارئ مجود الكتاب. قال أسير الذنب إبراهيم شخصة السخ يا كريم شخصة السخ يا كريم أحمد ربي دائما مسلما على إمام الأنبياء مسلما على إمام الأنبياء
الأنبياء محمد والآل والأصحاب وقارئا مجود الكتاب قارئا مجود الكتاب وبعد فالتجريد ختم لازم من يترك التجريد فهو آثم لأن ربنا به قد أنزل وبالتواتر إلينا وسلام وبالتواتر إلينا وسلام وقال آمرا به مؤكدا ورتل القرآن يا لجودا ورثناه كوفه والابتداء وذاك في كون علي وردا وذاك في كون علي بردا وقد يزين القول لحسنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان لحنا ولا يعود اللسان ولا يعود اللسان لحنا. باب التجويد كل حرفين وحده إتاه كل حرفين حقه مستحقه من وصفه وحكمه ورده لأصله اللفظ في نذيره كمثله بلا تكلف ولا تعسف في نطق بعد اليسر والتلطف وحكمه فردا كما تأثر كفاية علما وعينا عملا والحذر والتدبير مع التحقيق مراتب كل على التحقيق وقيل والسكن تدبر وأتل وحققا واكسر بقدر من فاصل وجادت الأدغام بالميزان وعزي الحموس والهاكان أركانه معرفة المخارج كذا الصفات ثم أحكام تجي ولا كذا رياضة والأخذ عن أفواه عارفين وخمسة تعيسة باب معنى اللحن وأكثر اللحن قسمان جلي وخفي كل حرام ما خلاف في الخفي أما الجلي هو مبني غيرا ثم الخفي ما على الوصف ترى واجب شرعا تجنب الجلي وواجب سلعة ترك الخفي اللحن قسمان جلي وخفي كل حرام ما خلاف الخفي ما الجلي وهو مبني غيرا ثم الخفي ما على الوصف ترى وواجب
واجب شرعا تجنب الجليل، وواجب سلعة ترك خفي. باب الاستعاذة والبسملة. إن شئت تتلو فاستعذ والتجهرا بسامع كما بنحو ذكرا إن تزد أو تنقص أو تغيرا لفظا فلا تعد الذي كذو سرا. إن شئت تتلو فاستعذ وتجهرا لسامع كما بنحو ذكرا. والندو مشهور في الاستعاذة وبسملا بدنس وبرات، وخير الباد بأجزاء السور والجابري في براءة الحذر، واكتعف فأربع في أولي كل وفي الأجزاء ستا تنجلي، وبين أنفار وبين توبتي تف اسكتا وتل بلا بسملتي، وبين ما سواه مقطع والسنين جميعا أو سلطانيا بلا ولي. مخارج الحروف والحركات الأصلية. أترب والجميع والمبرد وابن زياد وابن كيسان يدعو، والشاطبي وسيبويه والمآد أحب الخليل وهو المعتمد. يوم الحال كون اللسان جوفه والشفتان هكذا والفم أما الكل هازفنا رجبلاك مفردة وغير هذه مشترك، والجوف منه خرج مددها والخلق من نكساه همة فها، والعين من وسطه فالحاء والغين من أدناه ثم الخاء، وجاء من أقصى اللسان الكافور ما وهي هذه الكافور، والجيم فشين وياء من وسط، والجيم فيشين فياء من وسط، والضاد من خافته بعد الربر ما هو الرأس من اليسر كسر أسوأ لم يمنع منهما نذرت واللام ودناها لإخراهك مارست الزاهك حتى ذاهكي ليكس ذات تحتنون من طرف داناه راي للمتفرزار حرف والتاء فالدام فتى منه ومن عليا الثنايا من وصولها سكن، والصاد والسين فزايد تتلى منه مصاحبة وهي سفلى والزال فساء خرجت منه ومن أطراف علياتات، والفاء بها ما بتن السفلى الشفتين
والباء ميم ثم واو نسبتي بالشفتين ومن الخيشوم غنة نون مطلقا والميم والضم كالواو والفتح كالألف